هلا شباب، وجينا عنكم حلقة جديدة من قناة مصطفى الجميل. شاهدوا حنطلع هاي الفرخة. بس خلينا نشوف كم بياخذ بعد. هاي شباب بيسوي ماكو بعد اي شي بالحلال. سد الباب. هاي الطيور. خليني اقولكم انا نصور لكم. هذا شباب بعض ما يمكن خبط واحد قريب لأن ثلاثة هن نفس. شباب نسده ونرجع لكم لما ننزل نبي نرجع. هاي شباب هاي الطيور ذني. هاي الطيور شباب نقطع ونرجع. هاي ذنيج شباب نقطع ونرجع. شباب الطيور كلش تعبت. مش فيه شو تجيب لي عفو. هذا شباب نظام باع حلوب شباب. شلون دقيت ندقي شباب تعبه. باع حلق. هذا تعبان باع قبل على الماي خطيه. شوفوا هنا شوي باع عالطاس. طيب شنو هو تعبان. دقيتين شوي هواي. يريد يحط وما خليه قامزي. يا شباب اقطع وارجع خلينا نعوفن شوي نطبقهم ونطلع لكم ذنيج الكبار حتى هم تتونسون عليهم. شباب الواحد مو قصة الروابط مال ذن البتشين الجوزي وذيك الطيارة القلمين. قصة الروابط مالتهن شافت لكم هم ذاك الفيديو. ها شباب شوفوه بذاك الفيديو. رجعوا ثاني فيديو هذا اللي حنزله باكر اليوم اقول. ها شباب شوف شلون دي انقصت بالبلاد. ما تبين شو هاي هنا انضربت بالبلاد شباب. هنا خطايا وذاك التدم قام يذب مرة شي طيارة جوزي. انصحكم اذا طير برابطة برجله لا تقصوه عوفوه. بس انا ليه اريد اسويهن سطح واحد وكلهن شوف كلهن هسه محلقين حلقات حمار. فهيج ما احب حلقة ثانية برجلي فقصيتهن. شباب انا اقطع ارجع لكم ويا ذني الشكبار عود. شباب راح نطلع لكم ذن الطيور الكبار واعذن. وشباب ذن اللي حطلع شباب طلعناه لأن الكبار.
وابها الطيور الكبار. بس خلي يصعدن ذني الطيران طير. هنطير لكم ذني شباب. شباب بس بقيت كم واحد. بقيت بس طير. يلا ما شاء الله. يلا شباب الحين طيرنا. يلا شباب ذن الكبار. شباب عوفوا لين بعدهم ما مخرجين ثقال. عوف اذا يريدون نحطه نخليها. بعدهم جدا. ذن يجون بعد الفرح. هذا ذن الجدد. اثنيناتهم جدد الشباب. شوفوا ذن دي طيران. اثنيناتهم جدد بعد يفترن. شوفوا شباب ذن شافن الحين نزل. شباب باع شلون يجن شباب ذن انتهات بعد. شباب ذن حاطان. هاي الطيارة وذاك الفحم. يا شباب شوفوا هاي الطيارة وذن الفحم. شباب اكتبوا لنا بالتعليقات اذا تريدون نطول لكم الفيديو او نقصه. اوكي ذاك فوق واحدة منهم. شباب يلا صار 3 دقائق صار المقطع بس 4 دقائق. يلا شباب خليه يصير 5 ونقطع. شوفوا يلا شباب انا راح اقطع هسه. اقطع وارجع لكم من 20 واذا حط عليه اطلع الفرخة ذي احسن. شباب طبابنا ذنش الكبار طبابتين. شباب شفت ذاك الجوزي هو متزاوج يريد تريد بيض مثليته. فاذا تريدون يعني دي بيضا وما دي بيضا جيبولهن سعف يحفزهن على التزاوج وعلى التبيض. خلي يعني إذا شوفون لازم حل يريدن بيضا نعطون قصون بالمقص. شباب قصوا لكم هسه اشوفكم شلون تقصون تعطوهم. قص لكم اياه وارجع. شباب شوفوا سويت ضبات وحلطول مالته لما الحمد لله شلون راح يكيفنا. شباب باع شلون راح ياخذنا باع لأنه معاه يريدن منه باع. هسه شوي ويجن يخافون مني. هاك هذا بالهن ياكل. بالهن هذا العود مال السعف. شوف شوي وباع شو اقف هسه اقطع وارجع اذا يجن لقطع اصور لكم. شباب شلون جدد الشيل بيه. شوفوا تريد تشيل ميه. شوفوا
الزاجات تيتباع باع شوف بدا يلقط فيه باع الشي الوحدة وياخذه يذبح بحالته باع يا شباب. يعني شباب هيجي يشيل وياخذ يذب بحالته دقلكم. بس الشباب نقطع شباب احنا نقطع علمناكم نقطع ونرجع لكم لما بلا فرق اخر شي نطير ونمشي حقطع. شباب هسه طلعنا لكم الفرخة وعفنا ذيك النثيع على البياض قاعدة البياضة طلعنا بذني شقد 5 اي ذني 5 راح نعوفهم. كن ذاك غريب لو بطيرني مالتي هاي البيت شلون نتوقع البطيرني مالتي ما بعد ذا غريب اذا غريب عود اصور لكم واذا مالتي بطيرني هاي اوكي الحطش هيك تعال ذاك غريب هم نصور لكم مالها عوفن على الهدد. شباب باي يلا شباب هاي الطيور قدامكم راح نعشي الكبار ونعشي الصغار. بس حطتنا بشيني قبل شوي حطينا فوق هم فوق ونزل ها شباب. الشيك وين كانت هاي تدخل هناك يم التانك هو نزلنا ولكن هنا بين ما جت كان نزل اكل شوي طار شيني لو ما جاي مشك والله كان شقف. صار يوما حتى ما لحق اصور لكم قبل يطيرون. بعد هاي حتى لو ترشسها لو صار لكم ما يمشي. بعد هاي حتى لو ترشسها وصلنا ما يحكم. حنطبق ذني الفرخات بيت سجينا عليهم البال. يا شباب خلينا نحط لهم هناك الدنيا هسجكم هاي قلبات الحلة شباب. خلطة الطيور شو تخلون مخبوط كل شي حنطة بالحنطة تخلون خبز يابس تسموه تخلوا تدقوه شباب خبز يابس الكل زين للفرخ. شباب خليه هنا شباب شو تسوي لنا بتري حتى كله ينقبط المخبوط وكل كله شباب خبط الخبز ويا المخبوط. شباب على الطيور شلون جاي قاتل هالجوع شباب. نفتحها ونتعشى. شباب كان عندهم هاي الحلة قلبات ما اشويهن هاي شباب الطيور. شباب بقى بذني عشان خنجر ذني مو مال المطيار شباب ذني اللي تبي ذني مالات المطيار ما ننطيهن خبز. شباب طيور المطيار ذني الفرخين ما ننطيهن منها هذا ما ننطيهن خبز ما ننطيهن. شوفوا سو طلع هاي قفلها يا شباب نقفلها. شو نسوي ذن ننطيهن غلاس 6 شنو غلاس واحد شو منها 6 غلاس شباب غلاس واحد كلش كافي عليه صن زيادة.
شوفوا كاتين هم مسيطر عليهم. باع شلون خبيثات. اللي حطيهم الماي هم ما عندي. شباب نقطع ونرجع. الشباب خليتيهم الماي بالطور هاي اكيد لان كندين معوزات ماي على باكر اخليهم. زين هم انطيتنا كيلو ماي. شباب كيلو ماي حمين. يلا شباب اذا ما مشترك اشترك بالقناة ولايك للفيديو. باي. نجيكم باكر فيديو جديد.